السلام عليكم احبتي متابعيني، وياكم عباس الحلاق المطوري. شباب، اليوم راح نعلمكم هاي القصة، تابعوا ويانا الشرح. شباب، هاي القصة نستخدم وياها في النمرة الأولى، عفوا النمرة الثانية والنمرة الأولى. استخدم النمرة الأولى كلش ندخلها. هاي شباب، لاحظوا الشرح وياي نفس ما قلت لكم. نستخدم منها هاي الزلف. نص، يعني منا نص ناخذ من عندك. راح شباب راح ندورها لهنا، هاي تجي منا، هاي حتى لهنا يبقى. شباب الجهة الخلفية كذلك، يعني هم منا نبدي نهاية الذان. واضح تصبر حمزة؟ شعر راسه واضح؟ هلا شوي يزور. بس يطلع ما طالع. على العموم شباب استخدمنا النمرة الأولى، نبدي النمرة الثانية. طالع أبو ندخلها كلش، يعني حد وحد ويا السن. يعني هاي طريقة التدريج راح ابسطها لكم بأبسط صورة. أحبتي من كملنا النمرة الثانية نرجع على النمرة الأولى. شباب الطريقة الصحيحة شلون تضيع تدريج، هذا التدريج الخط الواضح شلون راح اضيعه؟ هاي النمرة، طالع النمرة حمزة مو؟ واضحة؟ شباب هاي النمرة راح شوي اعليها. شوف علامات النمرة تقريبا هيك. هذا المستوى عليها. لاحظوا وياي، نبدأ من هنا على كيف. واللي تصعب عليه خليه يسوي طقات، يعني طقة أولى، طقة ثانية، ثلاث طقات، يبدأ بالتدريج. شباب راح يبقى هذا الشعر، وهذا راح نعليها كلش الطق، يعني إلى أبعد حد نجي نستخدمها على كيف. شباب هذا الخط، هذا الخيال، هذا ضروري يبقى، يعني يبين طلع مثل ما تقول، يعني نشعل الزيان، يعني خليه واضح. شباب هاي طريقة التدريج، ان شاء الله راح اصير اعلمكم تدريج الورا شلون راح اسوي. شباب خلصنا الجهة الأولى، نرجع للجهة الثانية، والكاميرا شوي راح أقربها لكم. طبعا شباب هاي القراصات طبعا هاي ضرورية بالحلاقة. يعني اتمنى انا من تشوفون المقطع تكملون للاخير حتى تفتهمونه، وانصحكم يعني اي شيء لا تقربون، يعني لا تقدمون المقطع ولا تاخرونه. على العموم شباب فناخذ هالمستوى هذا راح يدور لهنا هيك، نفس ما قلت لكم النمرة راح ارجعها. طبعا بالمناسبة انا عندي مكاين امريكية اقدر استخدمها، بس هاي الحلاق المبتدئ يعني ما عنده امكانية يستخدم ماكينة امريكية توصل سعرها 50,000 الى 100,000، فهاي الماكينة راح اعلمكم عليها شلون تدرجون بيها. شباب وصلنا للجهة الخلفية، فراح يصير هذا منا وراح يجي لهنا 7، بس 7 مدرجة. شباب نرجع للنمرة الثانية، كملنا النمرة الأولى، انتبهوا وياي، نص هذا منا لهنا كامل، فايش راح نسوي؟ احنا ناخذ نص من عنده، نمرة أولى فقط نص. نبدأ بالنمرة الثانية، النمرة الثانية نفس ما قلت لكم يعني كلش تدخلوها. على العموم انتبهوا وياي شلون راح ادرجه. شباب، نفس ما قلت لكم، هذا الشعر لا تاخذونه بنفس النمرة، يعني بقوه او بالمقص شوي تخفونه اللي يطلع شكل الزيان هذا الشعر. شباب، نرجع للنمرة الأولى. هاي النمرة الأولى يعني ما نطلعها ولا معليها، هيك على حطتها. راح أبين الخط للوضوح، نوب أدرجه لكم. طبعا شباب، سالفة التدريج جدا بسيطة، يعني بس شوية تخلي بالك او تركز بيه. شباب، هاي النمرة راح اطلعها شوية. هيك لاحظتوا وياي؟ هيك ابدي بهاي التدريج. شوي شوي ابلش، يعني مو قبل تصعد اللي فوق، لا على كيف. سوي هيك بالبداية جد، ونوب ترفعها هيك هيك وهيك. طلعها شوية النمرة، طلعتها شوية. ابدي بالفوق. شوف ماكينة هيك، راح اخلي الماكينة هيك. اذا تلاحظونها يعني مو هيك مسويها، لا هيك. لاحظوا وياي، اصعدها شوي شوي بالبطيء، اصعدها، اصعدها هيك. اذا تلاحظون يعني الخط بعده مبين شوية منه، فايش راح اسوي؟ راح اصغرها وحسبوا وياي، طقة طقتين. ابدي مكان الخط الاولاني بهاي طقتين، اضيع شوية شوية. راح يبقى عند هذا راح يبقى مقص او ماكينة، يعني اللي يعجبكم. فراح اسوي ماكينة للسهولة. هاي النمرة الثانية، نمرة 2. شباب، ارجع بالنمرة الاولى اللي هنا، العملية الاخيرة. لاحظوا بالبطيء. لا تلاحظون يعني النمرة ما هيك مخليها، لا هيك. يبقى عندي هذا نفس ما قلت لكم، ارجعها هيك وابلش بهذا الخط. إذا تلاحظون هسه تدريج، يعني بدون تحديد صار على قولتهم ألا بشدة. فراح ابين التحديد شوية للوضوح. ها شباب راح ابين التحديد شوية حتى يوضح عندكم التدريج. ان شاء الله راح اسوي حلقة شلون تحدد بهاي الماكينة. إذا تلاحظون شلون تحديد هسه برز. هاي شباب شوف شلون تدريج هسه من حددته وضح. المهم نكمل تدريج الورا. شباب رجعنا لكم ويا تدريج الورا. فهاي نص منها تاخذها بالقراصة، شباب الورا اخذناه بالثانية، فراح يصير عندنا تحت بالثالثة وبالرابعة. فهاي النمرة الثالثة. هاي ماكينة شحن شرحتها عند مقطع. هاي الماكينة شلون شرحتها شلون تستخدمها. ها شباب طبعا بسيطة هاي الفوق. طبعا انا اعتذر عن رداءة التصوير لان يعني اول مقاطع، يعني لا كاميرا عندي زينة ولا اي شيء، لا مونتاج، يعني قبل ارفع على اليوتيوب. وان شاء الله مرور الزمن يعني تدعمونا بالقناة وتشجعونا على هذا الشيء، وان شاء الله ما راح اقصر وياكم. شباب اخذناها هسه هذا بالثالثة، ضيعناها شوية. نرجع للنمرة الثانية. فالنمرة الثانية راح شو نسوي؟ نعليها كل علوها ونبدأ نبلش بيه. نفس ما قلت لكم موجد، لا هيك وترفع، هيك وترفع، يعني رفع وكبس على قولتهم. يعني شغلة بسيطة، بس الواحد يخلي باله شوي ويا التصوير ويدقق ويراجع المقطع مرة مرتين، إن شاء الله راح يتعلمها بسهولة. وأنا أي استفسار أو أي سؤال عندك أنا بالخدمة. أخوكم أنا بصراوي. شباب هاي النمرة الثانية، عفوا الأولى، شو ايش قد طالع من عندها؟ راح نسوي هذا الخط، هذا يبين شلون راح اضيعه. هاي شوي راح اعليها هيك مناسب. دنق راسك. نفس ما قلت لكم هيك وترفع. طبعا لهنا اوصله، يبقى عندي هذا شوية، فهذا شوية راح اسوي هيك النمرة. انتبهوا لي شباب، هيك راح اضيع به هذا. طبعا شباب شوفوا حاليا هسه خلصت التدريج. ها شباب هذا التدريج مالته. هاي شباب تدريج، اذا تلاحظون يعني تدريج دقيق. طبعا شباب اللمسات الأخيرة بسيطة. موبايل رن، اللمسات الأخيرة. شباب اللمسات الأخيرة هي سهلة طبعا، تحديد تبدأ منها. إذا تلاحظون وين راح راسك ولك؟ كذلك من هنا نبدي بيه ونصعد، لا تبدي منا، لا منا صعد. وان شاء الله راح اسوي مقطع على التحديد شلون راح احدد. شباب راح احدده بس فقط يعني حتى ابرز لكم التدريج. شباب أنا عباس الحلاق المطوري أخوكم، لا تنسونا بالدعم. شباب هذا التدريج اللي درجته للولد، إن شاء الله يعجبكم. طبعا شعره.